نبيل، normalement خصك دي معاك خوك معروض، ديه معاك، خليه لينا هنا. واش واحد معروف ويدير معاه واحد. بزاف عليا اختي، انا قلبي صغير لا يتحمل. طلعوا بوحدنا الكبيدات، حنا ما محتاجينش للدعم. وانا اعيد واكرر، انا ما كان attaquer حتى شي واحد، وانا كل واحد عطيته الجيش. اللي غيمشي القناة ويقول لها اجي وندعموا ساره، فانتم بجيش بحد ذاته انا افتخر ديالي بكم. ديري لاباس عليكم، نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. جيت اختي نشكركم بزاف على اختي دوك التعاليق ديالكم، شكرا لانكم وصلتوني ل10,000. اش هذا الدعم اختي؟ شي بزاف عليا اختي، انا قلبي صغير لا يتحمل، كيتحملش اختي قلبي الصغير. المهم كبيدات، انا في عند مرت لوسي، دعواتكم معاه بالشفاء، مسكين عندها واحد l'opération البنات. ايوا اختي انا دخلت الكوزينه، اش غندير؟ ما عندي ما غندير اختي. ايوا البنات، اليوم طيبوا الحيمات، ها نتوما. ايوا صافي. لا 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 لا. باتنوض. ايوا صافي البنات، انا غنطيب العشاء، والله الا بقيت كاينه انا وياها وولادي. لطيفة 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 مسكينه مريضه، والله البنات دعوا معاها مسكينه بالشفاء، الله يشافيها. ايوا اختي حنا جينا نطيبوا العشاء، على ما تنقداتو ليا تقولي طيبيه لولادك، طيبيه لولادك، انا ما محتاجاش. كوزينتها دخت، والله حتى دخت. ما كتعرف شي كوزينه ماشي ديالك، ما كتعرفش هنا وهنا وهنا. اليوم البنات انا غادي نبات معاها، اول حاجة لانها مريضه وليت مع الدار كما قلت لكم البنات، ما فيها ما كنت نقدر نجي ونمشي ونجي ونمشي، ولكن ما يمكنش يا بنات ندخل لهاد الدار، راكم عارفين خاص ضروري دار ليها المكانة ديال الماء والضو. وما نكذبش عليكم الغاليات، حنا ما في استطاعتناش دابا، وعندكم ومن 1 6 البنات خلصنا الطريق هاد الشهر عاوتاني، وهذا ما كان. المهم انا دابا مع مرت لوسي غنمشي عاوتاني نشوف اختي في الرباط، نمشي حتى هي نشوفها ضروري البنات. جات عندي البنات وما صورتش، جات عندي وشفتها، ولكن البنات ما صورنا ما والو. انا ما كنتش عليكم، انا اصلا ما كانتش عندي كاع الكانه، ما كانتش عندي الكانه ديال التصوير، راه ما كذبش عليكم. ودابا مسكينه عرفت واش دايرة هديه، جي يا ساره، جي يا ساره، جي يا ساره، جي مسكينه. قالت لي ما يمكنش زعما كاينه تبقاي هكا في الدار، ما كاين لا مرض ولا والو تبقاي. ايوا المهم انا دابا راه بخير البنات، غير دعواتكم معايا. نقولوا هذه الخطوة ما قبل الاخيرة الكبيده ديالي، ان شاء الله يا ربي تفرجها من عنده ويوقف معايا ويحل ليا بيبان الخير يا ربي. انا كنقول ما غاديش يكون هادشي صعب من داكشي اللي فات، لان بصح البنات داكشي اللي فات راه بزاف ما يمكنش، والحمد لله الله يجيب الفرج من عنده. وهذا ما كان الغاليات. ايوا دابا نطيبوا العشيوه صافي. ومن علي علي مسكين على ما كلتو، علي على ما كلتو مسكين. وفين سيدي سامي؟ لا قولي كاين سامي ماشي علي. الله قولي كاين سامي اختي. لطيف هاد الكاس ديال الطين كتشربوا فيه. اوف. والله الغزالات. اشنو؟ عرفتوا البنات، عرفتي كنشوف التعاليق ديالكم دابا، عرفتوا كنبكي يا البنات وحق الله. شنو نقول لكم، والله كلمة شكر ما غتكفينيش انني نشكركم ولا حق الله الى الفنون الله يخليكم ليا. والله ما عرفت كيفاش غادي نشكركم. فيديو واحد وصلتوني ل10,000، كمية ديال التعاليق ديالكم، الحب ديال الناس. هذا بحد ذاته راه فخر وش حاجة كبيرة ما عرفتش والله. قلت لكم البنات في هاد الاوقات وفي هادي كيخونني اللسان ديالي انني نعبر لكم. والله شكرا لكم بزاف، الله يخليكم ديما الفوق الفوق. ولكن واحد التعليق البنات ركزت عليه، سطروا معايا عليه مزيان. بزاف ديال الناس قالوا يلا نهجموا على بعض القنوات باش يدعموا ساره. غنجاوبكم عليه دابا. ساره كاع القنوات اللي كتعرفوهم كانت اول وحده اللي كانت كتدعمهم وكانت في الصورة معاهم ونجحوا، كيفاش نقول، ونجحوا زعما، وكان بداية النجاح ديالهم انا كنت معاهم. وانا ما عندي معاه مشكل حتى شي واحد، وما كان attaquer حتى شي واحد، وما كان كل واحد الله يسهل عليه. كاع اللي قادر يدير شي حاجة ويكمل فيها الله يزيدو والله يكمل عليه. ولكن البنات اللي بغيت نقول لكم وسطروا لي على هذه النقطة مزيان، انا منين طحت والاول مرة كنطيح فانا قادرة نوض بوحدي. ومن هاد المنبر البنات ومن هاد الفيديو هذا كنقول لكم ولو تجيني قناة فيها 10 المليون وتقول يا ساره بغيت ندعمك، غادي نقول لها لا. علاش؟ لانني كنحس بواحد القوة وكنحس براسي بغيت نوقف بوحدي، ودائما انا كنت بوحدي وما عمر شي واحد ما وقفني، وانا اتحدى وما محتاجه للدعم ديال حتى شي واحد. الحمد لله لانني عندي محتوى زوين، عندي قناة تبارك الله ما شاء الله فيها 77 الف مشترك اللي هي قناة ساره امين فاميلي. علاش كنحط لكم انا دابا في ساره امين فلوغ البنات؟ لانني بصح عندي مشكل باش تقدر تحل لي المشكل في قناة ساره امين فاميلي، فخاص ساره امين فلوغ يكملوا السوايع، وانتم ما قدرتوش تكملوهم فيديو واحد، ماشي كملتوهم. ولكن الحمد لله ما بقات لينا الا واحد 800 ساعة وقادرين نجيبوها. فما شاء الله عليكم. الجيش اللي غيمشي القناة ويقول لها اجي وندعموا ساره، فانتم بجيش بحد ذاته انا افتخر بكم، ولو ما عندكم لا قنوات كتدعموني بمحبتكم، بكلماتكم الطيبه، كتموتيفيوني، كتخليوني انني نستمر. ومحدكم نتوما معايا ان شاء الله غنكون الاقوى، ربي غينصرني وغنطلعوا بوحدنا الكبيدات. حنا ما محتاجينش للدعم، وانا اعيد واكرر انا ما كان attaquer حتى شي واحد، وانا كل واحد عطيته حقه وما عندي مشكل مع حتى شي واحد. ساره بصح ما محتاجاش للدعم، وسارة بغات تنوض بوحدها، وجاو عندي بعض الناس وبغاو يدعموني وانا رفضت. افتخر واعتز لان الطيحه اللي ما كتقتلكش كتقويك. الكبيدات ديالي كنبغيكم بزاف vraiment البنات، تعاليقكم بكيت، الحب ديالكم كافيني انني نستمر وننجح. ودائما كنقول لكم ان ساره بلا les fans ديالها ما كتسوى والو. بكم نتوما وانتم معايا استمرارية ان شاء الله غتكون والنجاح، ودائما نحن الاقوى، العائلة الزوينة الغاليه. تنبغيكم بزاف، وانا خرجت لكم هذه الكلمات من القلب الخالص، وانا كندوي معكم بساره، بالشخصية ديال ساره، بوجه ساره، وقلت لكم الحقيقه. ودائما الحاجة اللي كتخرج من القلب فاكيد انها غتوصل القلب، ووصلاتكم ووصلتوا القناة 10,000. كنبغيكم بزاف في احلى عائله، وكنقول لكم موح عليكم كاملين.